اليوم 5 نوفمبر، والبريطانيين بهيدا اليوم بيحتفلوا بليلة البونفاير. بهي المناسبة هي مناسبة قديمة بتتذكر قصة صارت بسنة 1605 لما حاول واحد اسمه جاي فوكس يفجر البرلمان البريطاني، بس انكشف قبل ما يعملها. ومن وقتها صاروا الناس يحتفلوا كل سنة، بيولعوا نيران وبيطلقوا ألعاب نارية بتزين السما. ناس بتتجمع مع بعض، بيستمتعوا بجو الخريف البارد والنار قدامهم. ليلة كلها دفا ولمة وانبساط. That's it. Bye.